شبابنا الإعزاز، شلونكم؟ شلون الصحة؟ هاي ماكينة مال فراشة. شوف لي هذا ال oil pump، هذا كل تجفيته تفتحه وتنظفه، لأن ببسطة فلتر. هذا كل تجفيته تفتحه وتنظفه. هسه راح افتح لكم وتشوفون وننظفه. هذا الفلتر اللي حكيت لك عنه، شوف القذارة البي. هاي هذا كله يتنظف، يعني اذا بيه انسداد يصير. شوفه كله شحم متروس ترس على حيله. هذا شوفه، هذا يتنظف كل فترة، نظفه. okay، هسه راح ننظفه ونرجع نشده. نجي ننظفه بالبنزين بالفرشة. هسه هذا ما راح نطقه غسله بالبطة. هذا راح نجي من تيجي تنظفه تشلع الربلة، لأن الربلة ويا البنزين تخرب، لازم تشلعها ولا بتغسل براحتك. هذا شكله بعد ما نظفناه. شوفه، نشفه من الماي. قاعد هاي الفتحة قاعدها جوا، شوفه بهالطريقة هاي. طبعا انا ما فسخته كله. شوف عندك هذا الينك هم تقدر تفله، هذا يصير واحد وهذا يصير واحد، بس ما حاجة، هذا يكفي. هسه تجيب سيليكون اسود وتكبسه على مود لا ينضح دهن بعد. هذا السيليكون اللي استخدمه مال السيارات بهالطريقة هاي، سيليكون على مود تضمن بعد ماكو نضوح مال دهن، يعني اقل نضوح مال دهن بعد. شفت حالك هذا فرد نوب، حطيت سيليكون وشد. وهذا الشكل النهائي، شوف السيليكون. ان شاء الله الكل استفاد من الفيديو. اي سؤال عندك بخصوص الدراجات راسلني على الخاص او اكتب لي بالتعليقات وانا بخدمتك. نلتقيكم بفيديو جديد، bye bye.